السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن أهم موضوع فصل الشتاء اللي هو السعال أو ما نسميه بالعامية القحة. لما نيجي فصل الشتاء هواية أمهات يسألنا شنو أفضل علاج للقحة؟ دكتور ابني يقح شنو أستخدم لعلاج؟ هذا السؤال هواية ينسألون به الأطباء. اليوم راح نحكي عن شنو هي القحة، شنو أسبابها، ليش تصير عند الطفل، شنو العلاجات اللي نقدر ننطيها للطفل لما يصير عنده سعال. حتى تعرف شنو أفضل علاج للقحة لازم تشوف هذا الفيديو للنهاية. أولا رب العالمين لما خلق الطفل خلى به وظيفة دفاعية تحمي الرئتين والمجاري التنفسية من الأجسام الغريبة ومن الفيروسات ومن الجراثيم. هاي الوظيفة الدفاعية هي القحة، موجودة داخل المجاري التنفسية للطفل مستقبلات للسعال. هذه المستقبلات لما تتحسس نتيجة الوجود ضيق بالقصبات الهوائية أو نتيجة لدخول فيروس أو جرثومة أو نتيجة لدخول جسم غريب أو نتيجة لدخول دخان عطور، ممكن تتحسس هذه المستقبلات مالت السعال وترسل إعاز للدماغ تقول له أكو جسم غريب دخل للمجاري التنفسية. الدماغ مباشرة من مركز السعال اللي موجود بالدماغ مباشرة يرسل لها يرسل إعاز للعضلات مالت الجهاز التنفسي يقول لها اكو جسم غريب لازم تقحين، فهي الجسم مباشرة يرد ردة فعل يبدي يقح حتى يطلع هذا الجسم الغريب اللي دخل للجسم. انت اكيد بيوم من الايام اثناء الاكل او اثناء الشرب شرقت فد شيء دخل للمجاري التنفسية مباشرة صار عندك قحة حتى تطلع هذا الجسم. حتى الطفل اللي بالبيت اثناء ما يلعب وهو شرق بفد شيء مباشرة راح يقح. ماكو شخص بيكم فكر بذيك اللحظة ينطيه شراب يوقف القحة مالته. ليش؟ انتم ما تفكرون بهالشيء لانه انتم هنا بهاي اللحظة انتم تعرفون 100% انه القحة تفيد الطفل، انه هو الطفل لازم يقح حتى يطلع هذا الجسم الغريب اللي دخل للمجاري التنفسية. كل ما قح اكثر كل ما احتمالية انه الجسم يطلع للخارج اكثر، كل ما فائدة اكثر. نفس المبدأ بالنسبة للقحة. القحة ما تصير الا اذا اكو مشكلة بالمجاري التنفسية. مثلا طفل شرق اثناء ما يلعب دخل الى جسم غريب للمجاري التنفسيه مباشره راح يبدي عنده قحه حتى يطلع هذا الجسم الغريب، وهذا الشيء جدا مفيد للطفل. او انه مثلا الطفل الرئتين مالته ملتهبه او عنده التهاب بالقصيبات الهوائيه، هذا الالتهاب ده يخلي الجسم يفرز مخاطات بكميه كبيره. هاي المخاطات الهوايه لازم تطلع من الجسم والجسم يطلعها عن طريق القحه. طفل عنده ضيق بالقصبات الهوائيه نتيجه انه هو عنده تحسس بالقصبات الهوائيه دائما يتنق، نتيجه ان هذا الضيق ده المستقبلات مالت السعال جاي تتحسس، نتيجه ان هذا التحسس راح يبدي يقح. يعني ماكو قحة بالدنيا عند الطفل ما لها سبب. أهم شغلة بالقحة هو أنه نعرف السبب هاي القحة شنو. ممكن تكون القحة نتيجة التهاب فيروسي سبب له نزلة برد بسيطة، ممكن تكون القحة نتيجة التهاب فيروسي قوي مثل فيروس الانفلونزا سبب له انفلونزا قوية، ممكن تكون نتيجة كورونا، ممكن تكون نتيجة تحسس القصبات الهوائية أو احنا اللي نسميها بالكبار يسموها ربو، أما بالأطفال يسموها تحسس القصبات الهوائية. ممكن تكون نتيجة التهاب القصيبات الهوائية، ممكن تكون نتيجة مشكلة داخل الرئة، ممكن تكون نتيجة جسم غريب واقف بالمجاري التنفسية، ممكن تكون نتيجة التهاب ذات الرئة. فأنت حتى تعرف شنو العلاج اللي تنطيه للقحة لازم تعرف سبب هاي القحة شنو. ايش وقت تراجع بطفلك اللي عنده قحة للمستشفى؟ تراجع بالطفل اللي عنده قحة للمستشفى إذا كان عمره أقل من 4 أشهر، إذا كان النفس مال الطفل كلش سريع، يعني الطفل تحسه دا ينهج يعني متنق تحسه، هاي شغله. اذا كانت اكو مشكله بالتنفس تحس انه النفس مال طفلك مو طبيعي، او انه اكو صوت داخل النفس مال الطفل يعني مثل صوت الصفير، تراجع للمستشفى. اذا كان الطفل عنده سخونه ووضعه مو طبيعي، تحس انه الطفل مالك حامل وعنده سخونه وبنفس الوقت عنده قحه، او اذا كانت القحه بيها دم او انه لون البلغم اللي دا يطلعه اصفر او اخضر، ممكن مو دائما، ممكن هذا اللون مو معناه انه عند الطفل التهاب بكتيري ولازم طبيب يشوفه. اذا طفلك
صارت عنده قحة ورا ما شرق بفد شيء اللي هو مثلا قبل اسبوع او اسبوعين شرق اثناء الاكل وصارت عنده قحة ومن ذاك اليوم بقت مشلبة بيه، هاي القحة لازم تراجع الطبيب على مودها، لانه ممكن يكون هذا الجسم الغريب بعده موجود بالرئة او ممكن يكون سبب له التهاب ذات الرئة، فلازم تراجع الطبيب على مود هذه القحة. قلنا اذا طفلك عمره كلش صغير اقل من 4 اشهر، اذا مسخن ووضعه خامل، اذا كان عنده ضيق بالنفس، اذا كانت القحة جدا قوية، اذا طولت القحة اكثر من شهر، همين لازم تراجع الطبيب. اكو شغله لازم انبهكم عليها، فد موقع طبي يشرح للاطباء هاي المواضيع، فمخلي العنوان معناه انه طريقة التعامل مع الأطفال المتسممين بالأدوية مالت القحة. متخيلين الموضوع ايش قد شائع؟ يعني هواية أطفال دا ياخذون، أهلهم دا ياخذون لهم شرابات من الصيدليات، بحيث تشوف الطفل عنده بالبيت 4-5 انواع كلها شرابات قحة، الشركات تختلف، هذا اسمه كذا، هذا اسمه كذا، هذا اسمه كذا، بس هي كلها نفس المادة العلمية، هذا بي براستول، هذا بي براستول، هذا بي براستول، هذا بي مثلا الارمين، هذا الارمين، الى اخره من الادوية اللي هي مجرد الاسم التجاري يتغير، يعني احمد ومحمد هذا اسم وهذا اسم، بس هم اثنيناتهم اسماء مال ذكور، نفس الفكرة هي، هذا اسم شركة تجارية وهذا اسم شركة تجارية، بس هن اثنيناتهم بيهن نفس المادة. الشركات التجارية لما تصنع الدواء لازم تغير الاسم التجاري حتى ما تصير عليها مشاكل قانونية، لكن المادة العلمية هي نفسها. فأنت لما عندك 4 شرابات أو 5 شرابات للقحة وكلها تنطي للطفل من عندها، ممكن طفلك يتعرض التسمم بهذه الأدوية، ومن أخطر أنواع التسمم هو التسمم بمادة البراستول، فلازم تدير بالك على طفلك من هذه الشرابات. الآن نجي للسؤال اللي طرحناه بالبداية، شنو أفضل علاج للقحة؟ احنا قلنا حتى تعالج القحة لازم تعرف السبب مالتها، فماكو علاج انت تروح تاخذه بلا ما تعرف السبب. يعني طفلك اللي دا يقح ممكن يكون ذات الرئة، ممكن يكون طفلك عنده مشكلة بالقصيبات الهوائية، ممكن يكون عنده تحسس بالقصيبات الهوائية، فانت لما تجي تنطيه نتيجة هو عنده تحسس، انت تجي تنطيه شراب مال قحة كل شيء ما راح يسوي له، انت لازم تعالج التحسس اللي بالقصيبات الهوائية حتى يوقف عند القحة. نفس الفكرة بالنسبة لالتهاب ذات الرئة، هو الطفل عنده التهاب ذات الرئة ودا يقح وانت تجي وتنطيه بشرابات القحة كلها ما راح تفيده، بالعكس انت راح تظل طفلك اكثر واكثر، او الطفل متنك ويجون الاهل شايلين 6 انواع شرابات مال قحة ويقولون دكتور والله كلها ما فادت، طبعا ما تفيده لان هذا الرئة مالته ملتهبة. انت تعالج السبب الاصلي، انت اذا ما عالجت السبب ما راح تروح القحة. مثلا انت تجي للطوارئ رجلك مكسورة بيها كسر، ماكو جرح على الخارج بس العظم مكسور وانت تدري بيه مكسور، تقول لي دكتور رجلي توجعني بس مكسوره، اقول لك ايه هاي ابره مسكن الام، راح تقول لي انا شو اسوي بمسكن الالام؟ اوكي هو اريد مسكن الام حتى يروح الالم، بس بنفس الوقت اريدك تعالج لي الكسر، انا اريد الكسر يثبت، اريد يوقف، لان هذا الالم راح يظل، يعني الابره ينتهي مفعولها يرجع الالم. نفس الفكره انت تريد تعالج القحه بس تعوف السبب الرئيسي مالها، ما يصير هالشيء، انت لازم تعالج السبب الرئيسي للقحه حتى توقف عندك القحه. فإذا تريد علاج مضبوط للقحة وتريد أفضل علاج للقحة لازم تعرف السبب، واللي يعرف السبب هو الطبيب. تاخذ طفلك الأقرب طوارئ، الأقرب طبيب يشوف لك الطفل، يفحص الرئة مالته، إذا كان الطفل الرئة مالته زينة ما عنده التهاب وكانت القحة مالته نتيجة السبب بسيط، مثلا النشلة نزلت البرد تسوي قحة وتشوف هزاج الطفل، ممكن بذاك الوقت ينطيك علاج لهاي القحة. احيانا القحة اذا كان سببها بسيط ممكن ننصح الاهل انه اللي يرضع طبيعي يكثروا له رضاعه طبيعيه، اذا كان ياكل ممكن نقول لهم انطوه اكل صحي، انطوه سوائل دافيه، خليه يشرب مي هواي، اذا كان الطفل يشرب مي وعمره كبير يقدر ياكل، هذا يفيدن القحة. ممكن الطفل اذا يدخل الحمام بخار يفيده، ممكن التبخير بمي، يعني التبخير بالمي والملح اللي هو بخاخ نورمال سلاين، هذا أهم ممكن يفيد القحة إذا كانت سبب القحة بسيطة. أما إذا كان سبب القحة شيء من الأمراض الرئيسية اللي تصيب الرئة فلازم يتعالج السبب الرئيسي، يلا بوقتها نقدر نقول لك إنه هذا علاج يخفف القحة عن الطفل. فأنت أهم شيء بعلاج القحة وأفضل علاج للقحة هو علاج السبب. أنا أقدر أغشك وأقول لك إيه انطي فلان شراب، انطي فلان شراب، بس أنا أعرف إنه أنا ما جاي
يعالج السبب، جاي يعالج الاعراض الظاهره على الطفل، وهذا الشيء راح يضر طفلك وبالنتيجه ما راح تستفاد، وبالنهايه ورا ما يتاذى طفلك راح تقول والله صدق فلان علاج، انطونا فلان علاج وظلينا نركض ورا فلان وفلان وما انطونا علاجات. فاذا تريد نصيحه علميه موثوقه، لما يصير عند طفلك قحه اعرف شنو سبب هاي القحه، وراها دور علاج. ماكو قحة تتعالج بالتليفون، ماكو قحة تتعالج بمسج على الانترنت او تعليق على الانترنت، هذني كلهن مو علاج للقحة. اللي ينطيك علاج للقحة وانت استشاريته على التليفون او استشاريته بتعليق، هذا ما جاي ينصحك نصيحة صحيحة، هذا ما جاي يعرف السبب الرئيسي للقحة، هذا دا ينطيك علاج بس حتى يخلص منك. اذا تريد علاج صحيح للقحة اعرف سببها واخذ العلاج من الطبيب اللي يفحص طفلك، وان شاء الله ما عندهم غير العافية.